بابي. Hi بابي، كيفك؟ Hi تمام؟ بابي. حبيبتي بابي، 30 سنة وأنا واقف بالشموس بالطابق السابع، بالطابق السابع أوقف على خشبي عشان أخلفك، وبعد ما أخلفك تخلف عشان أجي على دار ابني. Hi بابي، كيفك؟ Hi daddy. يا تسلم عليك. نسيت يا سيدي القداحة على البرندة، جيبي لي إياها، جيبي لي إياها القداحة. انه القداحة ما هي بجيبتك. Okay daddy. طلعت؟ شو طلعت؟ طلعت، بس القداحة ما هي بجيبتك، ليش ما هيك أنا عارف عملت؟ إني أنا ما أنا عارف إنه القداحة بجيبتي، أنا بدي أتلذذ على كيفي. ولك أنا مجوزك، ولك أنا فكرت حالي مجوز زلمة، بفتخر فيه قدام العالم. ابني مهند، ابني مهند، ولك شو السيرة؟ أنا باجي عليك هون كبسيات، طرطخينا وضعك، شيلي شيلي. بكرة بدي أجي لهون، بدي ألاقيك شادد حنكك، أنت وبنتك و daddy وبابي، خلصناها هاي. بتعلمها عربي. 2026. بلا 26 بلا 40000.